Shopping صار أهين على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك فيكم تصيروا تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين، ما لكم إلا تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية. كتير أوقات منحب نقوي عضلاتنا وما منعرف كيف. هال Booty Max مكنة العصرية يلي عملت ثورة بعالم الرياضة، بتقوي لنا عضلاتنا بكل جسمنا. أول شي فيها تقوي عضلات الأرداف والقفا بنفس الوقت، بتذوب الدهون والشحوم بتتكسر، وبيصغر قياس البنطلون وبناخد الشكل الجديد الحلو لجسمنا. بالمسكات الفوقانية فينا نحرك ونمرن عضلات الكتف والإيدين. Booty Max حركاتها كتير هينة وما بتتطلب قوة وبتعطي نتيجة بوقت كتير قصير. Booty Max منضبة بهالطريقة وما بتاخد محل أبداً. فيكن تحصلوا عليها ب $46 بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. إجمالاً مشكلة الوزن إلها حل، بس شي مرة فكرتوا بمشكلة الطول؟ مع Smart طول رح تزيدوا طولكم بشكل كتير سهل ومريح. هالقطعة المصنوعة من مادة ال rubber فيكن تحطوها بال shoes من جوا، وهي كفيلة بإنه تزيدلكم طولكم لحدود 5 سنتيمتر. Smart طول ما بتسبب وجع، ما لها أي عوارض جانبية بفضل المواد المريحة المصنوعة منها. قطعة ال rubber بتاخد شكل الإجر جوات ال shoes، وهيك فيكن تتحركوا برياحة من دون ما تزحتوا أو تتضايقوا بالمشي. مع Smart طول صار فيكن تستغنوا عن أحذية الكعب العالي يلي بتتعب وبتوجع الظهر، هيك فيكن تلبسوا حيلا shoes مريح وتحصلوا على الطول يلي بدكن إياه من سنتيمتر واحد لحدود 5 سنتيمتر. ما عليكن إلا إنه تحطوا قطعة من Smart طول جوات ال shoes، وهي كفيلة بإنه تزيدلكن طولكن وما تسبب لكم انزعاج. Smart طول مصنوعة من مواد مريحة مثل ما قلت لكم، ما بتعرق الإجر، يعني ما بتسبب انزعاج، وجع أو حساسية، وبتضاين لفترة طويلة. ب $20 بس فيكن تحصلوا على Smart طول، والعلبة بتتضمن 10 قطع وكل قطعة سنتيمتر واحد. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. إذا كان الإزاز موسخ من برا ومش قادرين تنظفوه، أوقات بنضطر نطلع على سلم عالي أو نمشي على السطح. الحل هو تشيلو Pro الأصلية يلي بتنظف من جوا ومن برا بنفس الوقت. تشيلو Pro الأصلية مزودة بمغناطيس كتير قوي يلي بينظف لنا الإزاز قد ما يكون كبير بثواني قليلة من جوا ومن برا بنفس الوقت. الممسحة microfiber كفيلة بإزالة كل الأوساخ الموجودة بتمسيحها بطريقة سهلة وفعالة. تشيلو Pro الأصلية في منها للإزاز العادي ب $36 ولل double vitrage ب $75، والأهم إنه مكفولة ل5 سنين. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. قد ايه بنعطل هم بس بدنا نقطع شيء، بدنا نشيل ال cutting board والسكين المناسب لكل شغله، والتقطيع بياخد معنا وقت والتنظيف كمان. بس مع Coupe Express انحلت هالمشكلة. Coupe Express هو سكين و cutting board بنفس الوقت، بقص لنا حيلا شغله بدنا اياها بثواني، بقص 10 مرات اسرع من الطريقة التقليدية، بقص الجزر، البصل، الخيار، الذرة، بطاطا، جبنه، دجاج واللحمة. Coupe Express مزود ب ressort لتسريع عملية القص، ومزود كمان بقفل لسلامتنا تنضبه من دون ما ياخد محل. فيكن تحصلوا على الواحد ب $24 أو الاثنين ب $30 بس. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. كلنا بنعرف انه كل اعصاب جسم الانسان موصولين بالاجرين، وكلنا بنحب نعمل foot massage. هال foot massager مزوده بباك فينا نعبيه مي اذا بدنا، كما فينا نعمل foot massage بلا مي. وفي حال بدنا مساج مع مي بنقدر نخليها على حرارتها الطبيعية، وفيها ال foot massager تسخن المي كمان اذا حبينا. والباك كعبه كاوتشوك لحتى ما تسحط الاجر ابدا. نحن ما قلنا الا ندورها ونحط اجرينا فيها، كما انه مزوده ب rouleau متحرك لحتى نعمل مساج للاماكن يلي بدنا نعمل لها مساج بكتير. دقة. فيها زر على الواحد بتعمل بس مساج، على اثنين بتسخن المي مع whirl يعني بتفقفق، وعلى ثلاثة بتعملنا مساج مع whirl بمي فاترة. رائعة بالشكل والأداء هال foot massager، فيكن تحصلوا عليها ب$60 بس. ما لكم إلا تتصلوا ب best seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم free delivery وين ما كنتوا بلبنان. إذا شعرنا frisé وعم بعذبنا تنملسه أو بدنا نعمل brushing بسرعة لأن إجينا مشوار ضروري ومش قادرين نروح عند الحلاق، هالفرشاية هي الحل. Straight Pro على الكهرباء، مصنوعة من أجود أنواع السيراميك، بتحمى كتير بسرعة وفينا نقوي أو نخفف حرارتها مثل ما بدنا، وأكيد فيها LCD screen تنحط الحرارة يلي بتناسب نوع شعرنا، وفيها توصل لل 230 درجة، يعني قد ما يكون الشعر صعب تمليسه هال Straight Pro بتقوم بالمهمة وشعرنا بيملس بسرعة. فيكن تحصلوا عليها ب$36 بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55. كلنا بنعوز براد مي للشرب خاصة بالصيفية. water dispenser مزودة بمفتاحين أكيد للمي السخنة وللمي المسقعة. مصروف الكهرباء كتير قليل، وفي ميزة إنه مزود من تحت بفريزر، فينا نحط مي ونسقع ونفرز شو ما بدنا، وأكيد في خزانة تحت الفريزر تنحط فيها أغراض ال spare. فيكن تحصلوا عليه ب$115 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. اتصلوا ب best seller على 01 44 55 55. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم تتصلوا على best seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.